ليش المالكي من صخن يخرب بيتي شوية صعدت عنده الحرارة يشيك بايران؟ خب هذا الوليد ابو الحلة هم نسوي نفس الشيء. كان المالكي ربه وحد وهذا ربه وحد. شنو المالكي وحمار وحيدر واسامة وصالح والحبايب ذولا درجه اولى واحنا مواطنين درجه ثانية؟ انا هم اطالب الدولة مثل ما راح المالكي يشيك يسوي check out برا، انا هم اريد اشيك برا. ليش احسن مني؟ هو مواطن وانا مواطن. عنده فلوس، اقول له منين فلوسك؟ كانت اذا عندك فلوس وريس ومتبذر، انا هم لازم تصير عندي فلوس. ليش الرئيس يصير عنده فلوس والمواطن ما عنده كشفيه؟ هسه احنا ما نقول المواطن يصير ملياردير او يصير غني عنده مليارات، بس من يمد ايده عنده كشفيه. ليش المالكي يسوي برا؟ وليش هذا يصرف على بواسيره 45؟ انا عندي مواطن اريد له كشفيه. مد ايدك بجيبك سيد، ها؟ مد ايدك ابو يسر. من ذن اللي لغفتوهن؟ ولو هن ذن لا لهم لا زكاة ولا خموس ولا طلع منهن صدقة، ذن تنكوون بيهن، تنكوون بيهن يوم جهنم. هسه راح نكويكم والله حسابه بعدالة بيومه.